بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنبتدي إن شاء الله موضوع جديد اللي هو موضوع السيتس. المواضيع اللي هنتطرق إليها بمشيئة الله تعريف الست والعناصر اللي هي متفرعة منها. إيه أشهر هذه العناصر؟ حاجة اسمها natural numbers، وفي حاجة اسمها whole number وintegers وrational والirrational اللي هي الكسور، الreal numbers، وبعدين إزاي نعمل عملية تقريب للأرقام، تقريب ديسيمال، تقريب ديسيمال بوينت، تقريب لهول نمبر، وتقريب لساينتفك فيجرز. أرجو إن الموضوع يعجبكم وربنا يوفقنا بإذن الله. إيه هي الست؟ هي فئة عبارة عن مجموعة محددة بوضوح أو بعناية من الكائنات المميزة. دي ترجمة يعني محاولة اقتراب من ترجمة النص اللي هو بالإنجليزي اللي عادة بيتكتب في الكتب بتاعت السيتس. ويقول لك الست is well defined، معرفة جيدا، collection of objects or ideas، مجموعة من العناصر أو الكائنات معرفة بطريقة معينة. يعني معرفة بطريقة معينة إيه؟ أنت بتحط الشرط بتاعها x أكبر من كذا، x أصغر من كذا، x بتساوي التربيع. يعني إيه؟ هو بيقول لك يعني إيه well defined؟ بيقول لك الست is well defined if there is any ambiguity، لو في غموض as to whether or not an object belong to it. بيحدد في عنصر عشان بالظبط تقدر تعمل ادخال للعنصر. هل هذا العنصر بيتبع الاشتراطات اللي انت حاططها؟ الset is defined so that we can always tell what is and what is not member of the set. تبقى واضحة في التعريف عشان لو انت بتعمل اختيار بتقول الاختيار ده نستبعده لانه مش من ضمن الاشتراطات الموجودة في تعريف الست. طيب القوس ده اللي على اليمين والشمال بيسموه set braces. يبقى the symbols and اللي هو على اليمين شمال which is used to indicate sets اللي هو القوس بيسموه set braces. فمثلا بيقول لك for example the items you wear، الحاجات اللي انت بتلبسها، الجزمة، السوكس، الشراب، الهات، الشيرت، تي شيرت، والبانتس، بنطلون and so on. بيقول لك I'm sure you could come up with at least of hundreds. طبعا ما يقدر يخصص حاجات كتيرة قوي. يبقى is known as a set. يبقى الست هي المجموعة من الأشياء المختلفة ضمن اشتراطات معينة. هنا مثلا على سبيل المثال هو اختار جزء من الحاجات اللي بيلبسها. طيب نمشي قدام. notation. There is a fairly simple notation sets we simply list all element of members separated by comma. طب بترتب الحاجات ازاي؟ اولا بتحط الست بريسز اللي هي القوسين، وبعدين تبتدي تشترط انت عايز ايه الشرط بتاعك اللي هو الويل ديفايند، وبعدين العناصر بتاعتك التي تنتمي الى هذه الست بتحط بينها اقواس. واذا كانت العناصر دي ممتدة او عددها كبير فما تفضل تكتب كل هذه العناصر، فبتكمل ب3 دوتت. يعني ايه؟ اللي هي زي الانفينيتي بالظبط في موضوع السيريز والسيكونس. يبقى العناصر بتاعتها بيسموها element، والكوما تفصل بينها، والدوتت 3 دوتت means goes on forever اللي هو الانفينيت. ترتيب غير مهم، يعني ممكن 397 يعني تحط 99 الاول، الترتيب مش مهم. نبتدي موضوع تعريف الحاجات اللي احنا اتكلمنا عليها. ايه هو الهول نمبر؟ الهول نمبر اللي هو الارقام اللي هي 0 1 2 3 4 5 وسو اون. اذا كان بيجي يكتبها يكتب 0 1 2 3 4 5 وبعدين حاطط كوما 3 نقط اللي هي الممتده تشمل الزيرو. زي ما حضراتكم شايفين في هذا الجراف اللي هو زي المسطره، مش كاتب فراكشن ولا نيجاتيف، يبقى دي الهول نمبر. فبيديك مثال بيقول لك 0 و7 212 و1023. اولا الرقم الاولاني يشمل الزيرو وبالتالي دخل في الهول نمبر. السبعة و212 كلها ارقام موجبة وعمالة بتتزايد، ولكن نص ده كسر يبقى مش هول نمبر. 1.1 ده يعني رقمه كسر is not whole number. و3.5 برضو اللي هو زي ما قلنا لا يشمل كسر او رقم سالب.
ايه حاجة بقى العنصر التاني اللي هو الناتشورال نمبر. الناتشورال نمبر اللي هو الرقم الطبيعي، اللي هو رقم العدد. وانت بتعد الرقم بتبتدي برقم واحد، بتقول 1 2 3 4 5 6 وانت ماشي. يبقى الناتشورال نمبر او الكاونتنج نمبر هو نفسه الهول نمبر مع استبعاد الصفر. يبقى شغال معايا 1 2 3 4 5 6، وايضا لا يشمل كسر او اشاره سالبه. بالتالي يقدر البادي بتاعه 1، بينما البادي بتاع هنا 0. يقول 1 2 3 4 5، وبعدين تعب من الكتابه فهحط نقط، 3 نقط اللي هو ايه جوز فور انفينيتي. تمام. طب بيكتب الست ازاي؟ يعني اللي هو بيسموه التكنيكال تيرم بتاعها ازاي. مدي شويه رموز للحاجات اللي احنا تعرضنا عليها. زد بلس يعني بيقول لك بوزيتيف انتجر x such that، العلامة دي such that x all the numbers which is positive integers. هنعرف ان شاء الله كمان شوية ايه هي positive integers. يعني يشمل 1 2 3 4 و3 نقط مكملين. الزد اللي هو الانتجرز اللي هو يشمل كل العناصر الموجبة والسالبة والصفر، ممتدة من اليمين والشمال، يعني بتزيد بعد الأربعة ماشية إلى ما لا نهاية، وبعد الناقص 4 إلى ما لا نهاية. والرمز بتاعه بيتكتب زد يساوي اللي هي البريسز اكس، كل ارقام الاكس، والشرط دي يعني such that x is an integer. طيب الرمز كيو ويشمل الراشونال نمبر، بيكتب برضه بيحط بين قوسين اللي هم البريسز، ويقول كل الاكسات اللي تحقق ان such that x is rational number. طب الار اللي هو الريال نمبر هنشوف ان شاء الله، وحاطط بين قوسين بيقول لك x كل العناصر such that ان كل عنصر فيها ينتمي الى الريال نمبر. اما الفاي فهي رمز بيطلق لما تكون الست فاضية، وبالتالي بيحط الست بريسز وما يحطش حاجة جواها. نشوف هنا بقى عمل شرط بيقولك اكس كل طريقة النطق، حط 2 بريسز وقال لك اكس، وحط الشرط بتاعته such that x is an element. هنا العلامة دي اللي هو belongs to أو is an element of natural numbers، كل الناتشورال numbers، بحيث إن جميع العناصر اللي فيها تكون أقل من 10. فقال لك يبقى بتتنطق كده بين قوسين تنصيص تكست the set of all x such that x is an element of the natural number and x is less than 10. يبقى الناتشورال نمبرز 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وجينا عند التسعة اعتبرناه آخر عنصر، لأن لو زودت عن كده 10 هو مشترط إنه أقل من 10. وقلنا ناتشورال نمبرز ما فيهاش الصفر، يبقى ابتدينا برقم 1 وكملنا على طول، بس جينا بعد 9 عملنا ستوب، لأن لو كنا كتبنا 10 ما كانش هيتحقق الشرط. عشان كده احنا اتفقنا من الأول إن هي well defined. نستكمل المرة الجاية إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.